الحين بعد ما انتهينا من جولة القارب في هذا المكان الجميل بل والجميل جدا واللي أوصيكم فيه، وطالما أن نشيطين ما شاء الله تبارك الله في هذه الأجواء الرائعة الممطرة برذات المطر الجميلة، أكمل معاكم الجزء الثالث لليوم، ولو أنها هي تتعب 3 أجزاء تنزلها في يوم واحد على اليوتيوب، خصوصا أنه فيه بعض الفنادق هنا الواي فاي عندهم قوي والبعض عندهم الواي فاي ضعيف شوية، لكن إن شاء الله تعالى أن نتوفق في تنزيلها لكم، ولو ما قدرت أنزل ال3 كلهم اليوم حينزلوا تباعا طبعا زي الأول واحد ورا الثاني. نواصل الجولة. شوفوا المكان هذا. ثانك يو ثانك يو already we take it. ثانك يو ثانك يو. هذا تبغوا لكم جولة باليخت. طبعا المكان ما شاء الله تبارك الله مليان عرب، نحاول قدر الاستطاع اني ابعد التصوير عنهم. شوفوا الذرة ما شاء الله تبارك الله، شوفوا بالله هذا المكان ألا يستحق الجولة. شكرا خلاص قارب، شكرا جزيلا. الآن رجع المطر مرة ثانية، يا مرحبا بالمطر. رجع المطر الآن وشكله بيتجوى، ولو لقينا هنا محل بيع مظلات حنشتري، وإما لقينا نتغرق اليوم ما في مشكلة. هذا المكان الحلو الرائع الجميل أواصل معاكم الجولة، جولة المطر هذه بنسميها جولة المطر. هذا الجو الحلو اليوم والله، كل حاجة عندك هنا، كل شيء ما شاء الله تبارك الله اللي تبغاه موجود ومتوفر هنا. والمشاوي أسعاد ابعدوا عنها، لحميش الله أعلم. هذه العجلة الدوارة اللي أول أقول لكم بنطلعها، بس طبعا مو اليوم إن شاء الله، خلاص اليوم اكتفينا من جولات اليوم. الحين بنروح عند علي ونينوى، نبغى نروح عند الحبايب علي ونينوى، شوفوهم قدامنا هناك ونحكي لكم على بال ما وصل عندهم قصتهم حسب ويكيديا. طبعا هذا علي اللي في اليمين، ونينو هذا اللي في اليسار. هذا علي يقول لك أيام الحروب الطاحنة الحمد لله رب العالمين اللي فكنا من الحروب ويفك المسلمين منا إن شاء الله. يقول لك كان عسكري وطلب للمحاربة مع الجيش الروسي، ومر على هذه المنطقة ومصادفة التقى بالبنت هذه. البنت حسب ما تقول الروايات انها ما شاء الله تبارك الله كانت فائقة الجمال، والمشكلة ان البنت طلعت بنت الحاكم، يعني اعلى راس في البلد، وطاحت في غرام وحب الجندي الضعيف المسكين، ولكن حبته هي بكل قوة وبكل شغف وبكل ما تملك وهو أيضا. لذلك قرروا أنهم يصارحوا أهلهم بحقيقتهم ويلتموا على بعض ويتجوزوا بعض. طبعا شيء بديهي، شوفوا هم يقربوا من بعض الآن، بعد شوية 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 إلين يلتحموا مع بعض. طبعا وشيء أكيد البنت أبوها حاكم
والهرم الأكبر، ما رضي إن بنته تتجوز الجندي الضعيف هذا. وأمر الحرس حقه إنه البنت يحرصوا عليها في القصر لا تطلع، ولكن هي بإصرار منها خافت إنه أبوها يحرمها منه، فقررت في يوم من الأيام إنها تهرب معه، وفعلا اتفقوا على الهروب. شوفوا كيف يقربوا ترى الآن شوية شوية من بعض، فقرروا الهروب وهربت معه من هذه البلاد إلى روسيا، وهناك تجوزوا وخلفوا حسب الروايات ولد وبنت، وظلت هاربة من أبوها زمن طويل إلى أن توفوا الاثنين هو وياها. وبعد زمن طويل جو الأحفاد هنا يسألوا، وقابلهم الحاكم وسألهم من هم، وعلموه بالحكاية وبالرواية. حزن شديد على بنته، وإنه فرط فيها، وإنه ما سمع كلامها وخلاها تتجوز وتحب، وانحرم منها سنين. وفي النهاية وضع لهم هذا النصب التذكاري هنا علي ونينوى. هذا ما استحصلنا عليه من معلومات، والله أعلم. أروح لهم الآن من الجهة الأخرى. شوفوا هم كيف بعيدين عن بعض، لكن سبحان الله المصمم صممهم. إذا طالعت لهم من الجوانب تشوفوا منهم يلتحمون في بعض. نرجع لهم هم الآن بعيدين عن بعض.
الحين على مهلهم يقتربون من بعض شوية شوية. يقربون من بعض شوي شوي. الآن لحظات يلتقي العاشقان. شايفين كيف؟ ძვირფასო დამსვენებლებო, ლაინერი ოკეანესი გეპატიჟებათ ნახევარსაათიან ტურზე. თქვენ საშუალება გექნებათ დატკბეთ შავი ზღვისა და ბათუმის არაჩვეულებრივი ხედებით. და თუ გაგუმართლეთ, შეიძლება დელფინების ჯგუფსაც კი შევავლოთ თვალი. ლაინერ ოკეანესის ეკიპაჟი ასევე ნებას გრთავს სამოხსოვრო ფოტოები გადაიღოთ შტურვალთან. თქვენ გელოდებათ არაჩვეულებრივი და სასიამოვნო გასეირნება. ლაინერ ოკეანესთან ჩასასვლელი კი მარცხენა მხრიდან არის. გელოდებით, ჩვენ გასასვლელად მზადა ვართ. Дорогие друзья, мы приглашаем вас на интереснейшую получасовую прогулку на нашей яхте «Океанус». Вы насладитесь красотами Батуми Свободного моря. بس باللغة الجورجية во всей وش هم قاعدين يسوون А وش если قصتهم. повезет, то мы увидим с вами стаю дельфинов. Наш экипаж подарит вам отличное настроение. الآن يبتعدون عن بعض مرة ثانية.
هذه منارة الميناء، منارة ميناء باتومي، وهذا برج الحروف الأبجدية. ومع مغيب شمس باتومي الجميلة، والله إنك ما ودك تتوقف عن التصوير بهذه المناظر الخلابة في هذه المدينة الحضارية العلاقة. ما ودك تتوقف ولو حتى دقيقة واحدة، ولكن لابد من التوقف من أجلكم، من أجل لا تتعبون من كثر المشاهدة، ومن أجل ألا تتعبى الذاكرات اللي أصور فيها جالس. ولكن علي ونينوى أرى أنوارهم أضاءت الآن، وشوفوا منظر السحب الكثيفة على الجبال اللي خلفها. أوصل من عندهم وأصورهم وهم بالإضاءة، وبعدها أودعكم في هذا الفيديو. شوف المنظر الجميل هذا مع قرب مغيب الشمس الآن. طبعا هنا لمعلوميتكم تغيب الشمس متأخرة، الآن قرابة الساعة 9،
وباقي ما غابت الشمس. شوف الشمس كيف، الآن الساعة 9 وباقي شوية شوية تروح للمغيب. شوف المطعم الحلو هذا في هذا المكان، مطعم ومقهى ومحل بيع اسكريمات وكل شيء في هذا المكان. شوف الجلسات بس فين وكيف. وخلونا نشوف الآن في هذه اللحظات الجميلة العذبة لحظة غروب شمس أول يوم لنا في مدينة باتومي الجميلة. وها هي الشمس تنزل رويدا رويدا، وبعد لحظات سوف تختفي خلف هذا البحر الجميل، البحر الأسود. وما أحسن صنعك يا الله في هذا المنظر الرباني الجميل. هي شمس هذا اليوم تختفي الآن خلف هذا البحر الجميل، البحر الأسود. حياة الله، منظر جميل، منظر يلهب الأنفاس. سبحان الله العلي العظيم. ومع نغيب هذه الشمس ونزولها الآن خلف هذا البحر العظيم، البحر الأسود، نودع الليلة الثانية لنا في هذه المدينة الجميلة، مدينة باتومي. وتبقى لنا فيها إن شاء الله 7 أيام ننعم بجمالها
وسبحان الله العلي العظيم. سبحان الله. شوف هذا المنظر بنزول الشمس خلف مياه البحار. لا إله إلا الله وسبحان الله. سبحانك يا الله. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض سبحانك ما خلقت هذا باطل. لا إله إلا الله. سبحان الله. وقفت الآن خلف مياه البحر ومع هذا المنظر الرباني الجميل أودعكم من هذا الفيديو والتقيكم في تصوير ليلي بإذن الله تعالى بهذه المنطقة الجميلة. تقبلوا خالص تحياتي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عبد الله محمد دغريري، جورجيا، باتومي. اليوم الخميس 5 أغسطس 2021 وفي أمان الله.